بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم معنا هونداي إلانترا موديل 2013 ال 1.6 لتر. شوفوا نشغلوا السيارة تطفى على طول. طبعا ما فيش أي كود عطل. نجوا نشوفوا هنا عندنا بالنسبة للانتيك والإكزوست الأكشوال ديزاير. طبعا هذا شوفوا الفرق. الانتيك 25، الديزاير المفروض 25 هو قاعد 30. هنا الديزاير سالب 17 قاعد سالب 12. شوفوا نشغله نضغط على الدوست احيانا تشتغل قليلا وتطفى على طول، فهنا عندنا مشكلة. والاغلب كله من شنو؟ من الفي في تي سولينويد نفسه، يكون الفلتر عليه اوساخ ومستك. نشوفه طبعا ما فيش اي كود. انا طبعا الفي في تي سولينويد اللي هو الاو او الاو سي في الاويل كنترول فالف، هذا الانتيك وهذا الاكزوست. نحطوا الانتيك اللي هو هذا، نسمع صوته، شغله تسمع في صوت زنة بسيطة ويسكت، ما فيش تك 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 تك، ما فيش حركة يعني. نجوا نطفوا على الاكزوست نفس الشيء. طبعا فكينا المسمار بتاعه بنفكوه تو. حنفكوا الاكزوست والانتيك ونوروكم الشكل ان شاء الله. انا نشوفوا طبعا كمية الاوساخ اللي خرجت منه. طبعا هذا تبع الانتيك الاكزوست نظفناه، هذا الانتيك. شوفوا كمية الاوساخ كلها. هذا ركبناه ان شاء الله تمام. حنركبه هذا ونشغله. شوفوا طبعا هيك شغال ان شاء الله 100 فيش مشكلة. حنركبوه ان شاء الله ونشغلوا السيارة ونوريكم الفرق بين الانتيك والاكزوست الاكشوال والديزاير. شوفوا هذه انتهى الانتيك، ومن بعد التنظيف نحاول نشغلوه. واضح صوت في الاول كانت ما في اي صوت طبعا. شوفوا بتاع الاويل كنترول فالف الاكزوست شغله. حتى هي شغالة مفيش اي مشكلة. شوفوا تو بعد التنظيف حرارة السيارة طبعا 68 ل RPM. نشوفوا الانتيك ديزاير 25، الاكشور 25، سالب 17 سالب 17. ندعس RPM شوي نشوفوا، زيدوا RPM نشوفوا الفرق نفسه. طفوا نحاول نشغلوا السيارة. اشتغلت على طول. هذا ما أردنا توضيحه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.